الله أكبر. سبحان الله. الحمد لله. السلام على آدم صفوة الله، السلام على نوح نبي الله، السلام على إبراهيم خليل الله، السلام على موسى كليم الله، السلام على عيسى روح الله، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا خير خلق الله، السلام عليك يا صفي الله، السلام عليك يا محمد بن عبد الله خاتم النبيين، السلام عليك يا أمير المؤمنين ولي بن أبي طالب وصي رسول الله، السلام عليك يا فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكما يا صرفي نبي الرحمن وسيدي شباب أهل الجنة، السلام عليك يا علي بن الحسين سيد العابدين وقرة عين الناظرين، السلام عليك يا محمد بن علي باقر العلم بعد النبي، السلام عليك يا جعفر بن محمد الصادق البار الأمين، السلام عليك يا موسى بن جعفر الطاهر التوب، السلام عليك يا علي بن موسى الرضا المرتضى، السلام عليك يا محمد بن علي الصديق، السلام عليك يا علي بن محمد النبي الناصر الأمين، السلام عليك يا حسن بن علي، السلام على الوصي من بعده، اللهم صل على نورك سراجك وليك ومسيك بحجتك على خلقك، السلام عليك يا بنت رسول الله، السلام عليك
خديجة السلام عليك يا بنت أمير المؤمنين السلام عليك يا بنت الحسن والحسين السلام عليك يا بنت ولي الله السلام عليك يا أخت ولي الله السلام عليك يا عمة ولي الله السلام عليك يا بنت موسى بن جعفر ورحمة الله وبركاته السلام عليك عرف الله بيننا وبينكم في الجنة وحشرنا في زمرتكم وأوردنا حوض نبيكم وسقانا بكأس جدكم من يد علي بن أبي طالب صلوات الله عليكم أسأل الله أن يرينا فيكم السرور والسلام وأن يجمعنا وإياكم في زمرة جدكم محمد صلى الله عليه وآله فألا يسلمنا معرفتكم إنه ملك قدير أتقرب إلى الله بحبكم والبراءة من أعدائكم والتسليم إلى الله راضيا به غير منكر ولا مستكبر فغنى يقين ما أتى به محمد وبه راض نطلب بذلك وجهك يا سيدي اللهم رضاك والدار الآخرة يا فاطمة اشرعي في الجنة فإن لك عند الله شأنا من الشاء اللهم إني أسألك أن تختم لي بالسعادة فلا تسلب مني ما نفيك فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم استجب لنا وتقبله بكرمك وعزتك وبرحمتك وعافيتك وصلى الله على محمد وآله أجمعين وسلم تسليما يا أرحم الراحمين.